بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. وأصلي وأسلم على خير من هدى الناس رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. بهذا المفتتح القرآني مشاهدي الكرام، أحييكم من قناة السلام الإعلامية المباركة، وأرحب بعنايتكم في رحاب هذه الحلقة، وهي رقم 63 في برنامج مع اللغة العربية. لحظات مشاهدينا الكرام ونبدأ معكم هذه الحلقة، فكونوا معنا مشاهدينا الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة والأخوات في كل مكان، في الوطن العزيز الأسير وخارج الوطن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمكم جميعا أحيي وأرحب بفضيلة الشيخ الأستاذ صلاح حامد، إمام وخطيب مسجد النور في فوتسراي بمدينة ميلبورن في ولاية فيكتوريا. نلتقيه اليوم في برنامج مع اللغة العربية، وهو الرجل الأديب الناقد المتفقه في هذه اللغة والمهتم بها. شيخ صلاح، اليوم نلتقيك في إطلالة أخرى من قناة سلام الإعلامية، فأهلا ومرحبا بكم. أهلا وسهلا ومرحبا بك أستاذ أحمد شريف، الإعلامي الفاضل. وأرحب بقناة سلام الإعلامية في هذا البرنامج التاريخي الجميل، البرنامج الذي يهتم باللغة العربية وبآدابها وعلومها، برنامج مع اللغة العربية. أهلا وسهلا بكم. بارك الله فيك. كمفتتح ومدخل، حوارنا سيكون موضوع الحلقة هو علاقة المثقف بالسلطة، أو علاقة السلطة بالمثقف، وأيهما ينبغي أن يقود الآخر. هذا هو المحور الرئيس. لكن كمفتتح ومدخل، شيخ صلاح، كيف ترى مكانة اللغة العربية في الإسلام؟ وبإيجاز، قبل الإسلام كيف كانت، ثم بعد أن جاء الإسلام كيف أصبحت هذه اللغة العربية؟ خلينا نعمل مدخل لهذا الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع والاه. مرحبا بك مرة أخرى، وأجدد تحياتي لكم ولفريق العمل وللمشاهدين على مساحات البث. حقيقة أستاذ أحمد، ولن أشكر لك هذه الاهتمامات باللغة العربية وبآدابها وعلومها، وهو أمر نادر في هذه الأيام، حيث أن الكثير من الناس الذين يعملون في حقل الإعلام يعني يودون أن تكون لديهم مشاهدات ولديهم شعبية وجماهيرية، فلذلك يجنحون إلى بث البرامج السريعة والخفيفة التي تجذب كل الناس. وبمناسبة الحديث عن الثقافة والمثقفين، فإن مثل هذه البرامج هي من يتابعها حقيقة ما يمكن وصفهم بالمثقفين. ولعلنا هنا هذا الأمر، يعني هو هذا المدخل يسهل علينا تعريف من هو المثقف وتعريف الثقافة العربية، الثقافة عامة. ونحن نتحدث الآن باعتبار اللغة العربية، فنتحدث عن الثقافة العربية. اللغة العربية في حد ذاتها يا أستاذ أحمد هي يعني من أعظم اللغات، وهي كما يعني عرفنا في الموروث الحديثي أن هي لغة أهل الجنة، وهي اللغة التي نزل بها القرآن، خاتم الكتب السماوية، بما فيه من إعجاز وبما فيه من بلاغة وبما فيه من جمال ودعوة للتفكر وللتأمل والنظر ودعوة للخير والجمال. فهذا يعني هذا الارتباط، يعني أن القرآن الكريم يعني جاء بهذه اللغة العظيمة، فكلاهما يرتبط بعضهما ببعض. وأول من تحدث باللغة العربية هو آدم
عليه عليه السلام. السلام. فلذلك هذه اللغة العربية لها أهمية عظيمة جدا. ثم أن هذه اللغة أستاذ أحمد هي تتكون من عشرات الآلاف من الجذور، وهذه ميزة للغة العربية. فمثلا اللغة الإنجليزية لا يتعدى عدد جذور الكلمات 15,000 جذر، وهي حقيقة خليط من عدة لغات. وتعتبر اللغة اللاتينية يعني هي الأساس الذي بنيت عليه اللغة الإنجليزية ومعظم مثيلاتها من اللغات الغربية. أما اللغة العربية فهي لغة خاصة تتكون من أكثر من 40,000 جذر. وإحنا بنتحدث عن الجذر في اللغة، يعني هو دائما علماء اللغة يرجعون أصل الكلمة إلى 3 حروف، وهو غالبا ما يكون الفعل الماضي. فعندما تتحدث مثلا عن كلمة، أي كلمة سواء كان خماسية أو سداسية، عندما تقول مثلا كلمة استجمع، نعم، تفضل شيخنا. فعندما نتحدث عن أي كلمة في اللغة العربية مثل كلمة استجمع مثلا، فلا بد أن نردها إلى أصلها، وهو حرف الجيم والميم والعين. فهذا هو جذر الكلمة. نعم. من هذا الجذر تستطيع أن تعمل عدة اشتقاقات في اللغة، وهذه خاصية يصعب على اللغات الأخرى يعني وجود كم هائل منها. فهنالك اشتقاق في أفعال، اشتقاق أسماء، اشتقاق صفات، اشتقاق حال، كل هذه من كلمة. أما اللغات الأخرى مثلا كلمة باللغة الإنجليزية بس أستاذ أحمد، يعني تجد مثلا كلمة يعني bring مثلا، bring لا تستطيع الاشتقاق منها إلا أن تعمل الفعل الماضي منها يكون brought، تحولت إلى brought. فهذه إشكالية في أن الذي لا يعرف هذه اللغة لا تستطيع أن تعطيه قاعدة تقول له يعني مرجع الكلمة إذا أردت أن توجد جذرها وتعرف معناها فارجع إلى 3 كلمات، 3 حروف في الكلمة، خذ منها ما زيد عليها وجردها. ففي اللغة الإنجليزية هذا غير متاح بكثرة، لابد أن تتغير الكلمة. أيضا هنالك مشكلة أخرى، أن اللغة الإنجليزية واللغات الأخرى محشوة بالحروف. فكلمة بروت هذه اللي هي الفعل الماضي من برينج، يعني انظر إلى كم حرف يكتب فيها ولا ينطق. من كلمة بروت الآن البي والآر والأو والتي، فمن أين جاءت الجي اتش؟ نعم. فهذا الحشو لا يصعب على الإنسان تعلم هذه اللغة. أما اللغة العربية بإمكانك أن تعطي الإنسان مفتاحا ثم يقود هو هذه اللغة ويبدأ فيها ويتأمل فيها. ولعلك تعرف أستاذنا الكبير أن يعني معظم من برع في اللغة العربية هم من الأعاجم، مثل سيبويه الذي مات وهو يقول ما زال في نفسي شيء من حتى. نعم. نعم. ف يعني وخالويه ونفطويه، حتى أحد الشعراء قال تبا لهذا النحو قد صار من أصحابه نفطويه، أحرقه الله بنصف اسمه وصير الباقي صراخا عليه، لأن النفط ويه. طائف يعني نعم. نفط. نعم. نعم. بارك الله فيك شيخ صلاح، شكرا جزيلا على هذا المدخل الطيب، وأنا أشكرك على. وبعدين بالمناسبة مشاهدينا الكرام، شيخ صلاح هو رجل إعلامي ورجل لغوي متخصص في اللغة، وتخصص لغة إنجليزية، ومهتم أو يعمل أو له دراسة في الأدب المقارن. ولذلك هذه المقارنات إن شاء الله تتحفنا بها شيخنا الفاضل. وكما قيل، قال أحدهم إن اللغة العربية هي باب من حديد
وبيت من خشب. كما قلت يعني كيف تفتح هذا الباب ثم تدخل إلى هذا البيت وتكيفه كما شئت؟ نعم. عراب وفنون، إن شاء الله حنجي في يوم من الأيام شيخ صلاح. وتأخذ ما فيه من كنوز. نعم. من كنوز، نعم. وإن شاء الله سنفتح كنوز و و و و وشعل هذه اللغة الشريفة، وبارك الله فيك. طيب، جاء الإسلام فرفع من مكانة اللغة العربية، ويكفي أنه هي لغة القرآن الكريم ولغة أهل الجنة كما أشرتم شيخ صلاح. كيف ينبغي أن يكون علاقة المسلم بهذه اللغة شيخ صلاح؟ بمعنى، هل لمجرد أنه ينبغي أن يتعامل معها اللغة لمجرد هي لغة تواصل وهكذا، أم للمسلم له خصوصية خاصة بهذه اللغة ليس كغيره من الآخرين بوضع الإسلام وقيمه ورسالته وهكذا؟ نعم. يعني هذه اللغة لها حساسية ولها جمالية، وأصحابها الأول كانوا يخافون عليها خوفا شديدا. يعني عندما نذكر مثلا أن أول من وضع قعد قواعد النحو يعني كان هو تلميذا أو كان تابعيا مع سيدنا علي رضي الله تعالى عنه. والله نعم. فقال يعني بينما كانت جالسا مع بنته كانت تنظر إلى السماء مشدوها للنجوم، يعني كانت ليلة مظلمة فيها كثير من النجوم، فأعجبها هذا المنظر وقالت يا أبتاه يا أبتاه ما أجمل السماء. فقال لها نجومها. فقالت له لا أعني ذلك، إنما أتعجب. فقال لها بل قولي ما أجمل السماء وافتحي فاك يا بني. يا نعم. يعني شوف الفرق بين ما أجمل السماء، يعني ما أجمل ما في السماء. نعم. ما أجمل فرق من ما أجمله. ما أجمل للتعجب وما أجمل للسؤال، أي شيء أجمل في السماء؟ فرد عليها لأنه يتحدث اللغة بالسليقة. نعم. ثم ذهب من فوره إلى سيدنا علي رضي الله تعالى عنه وقال أخبره بما جرى، فوضع له بعض القواعد الفعل والحرف وهكذا، وقال له انحو هذا النحو. نعم. لذلك سمي النحو. منه بدأ علم النحو. نعم. فهذه ميزة اللغة العربية وخصائصها أنها لغة فصيحة تمتلئ بالفصاحة، والفصاحة أن توصل المعنى بالكلمات القليلة. صحيح. هذه هي الفصاحة، أنه الإنسان المعنى الدقيق المباشر المعني. وبكلمات قليلة متجانسة بعيدة عن التشويش، بعيدة عن يعني التنافر. هذه هي الفصاحة. فاللغة نعم. العربية هي هذه الفصاحة، ويعني بما فيها من استخدام لأشياء متعددة في اللغة، مثل ترادف الكلمات. فأنت يعني هنالك كلمات كثيرة في اللغة يعتبرها الناس تؤدي نفس المعنى، ولكنها لا تؤدي هذا المعنى في مكانه إلا من باب المقاربة. نعم. وبالتالي هناك من يقول ليس هنالك مترادفات في اللغة العربية. هو ليس مترادفات يعني بمعنى ليس لكل كلمة معنى معين. تطابق. نعم، ليس هنالك تطابق للمعاني باختلاف الكلمات، إنما ترادف الكلمات يعني يأتي لإعطائك المعنى الدقيق. صحيح. نعم. طيب، بالعودة للسؤال شيخ صلاح، جماليات اللغة. نعم. علاقتنا نحن كمسلمين كيف ينبغي أن تكون باللغة العربية؟ والله هذه مسألة مهمة جدا جدا. يعني هارون الرشيد مثلا، أنا أحب دائما أن أمثل حتى نعم. يكون المعنى قريبا من الأذهان. جزيت خيرا. يعني وإياكم. هارون الرشيد عندما يعني طبعا كانوا يأتون بالمؤدبين إلى أولاده، كانوا يأتون للمؤدبين، ولذلك لعلنا نجد أن اشتقاق كلمة الأدب الأساس في اللغة هي يعني أخذت معناه هذا لاحقا،
وكانت في الأصل، شوف تطور كلمة أدب نفسها، نعم. كانت تستخدم عند العرب للمأدبة أو الطعام التي تدعو إليه الناس، فهذا يسمى نوع من الأدب أو المأدبة. ثم نعم. تطور، فعندما جاء الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الله. أدبني ربي فأحسن تأديبي. ففهم الناس بأن معنى أدب تشمل أيضا التهذيب النفس والتربية والأخلاق وهكذا. فهارون الرشيد يقول لأحيمر أو أحمر، وهو مؤدب أبنائه: يا أحمر، إن أمير المؤمنين قد وهبك فلذات كبدي. وهذا الجمال. يا سلام. فعلمهم القرآن وروهم الأشعار. شوف هذا الكلام الجميل، يعني في شوف، باب. بعد القرآن الأشعار. نعم. ليش؟ وتجد أنت الآن أستاذ أحمد لا تفتح كتابا من كتب التفسير إلا وتجد أن يعني المفسرين يستدلون بالأشعار لتوضيح المعاني القرآنية للناس. فهذا يدل على أنه ارتباط اللغة، أن نفهم الأشعار ونفهم الأحاديث التي يعني والنثر على نعم. مدى القرون، لأن اللغة العربية ترتبط بوجدان الإنسان، ترتبط بالوجدان، ترتبط وهي الآلة التي ينتقل بها القرآن والحديث، حديث النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه فأحرى وسلم. بنا أستاذ أحمد أن نهتم بتعليم اللغة العربية وبآدابها ومعانيها الكثيرة. ليس كافيا أن نقول يعني لمجرد التواصل كمسلمين، وعلينا يعني نتفقه في هذه اللغة حتى نفهم ديننا الفهم الصحيح. طيب شيخ صلاح، في حكاية في مسألة إنه وحدين بيقروا القرآن مترجما إلى لغات أخرى، وهي طبعا يقرؤون المعاني، معاني القرآن الكريم وليس القرآن الكريم إذا ترجم، إذا قرأوا معانيه. في قراءتك وبحثك شيخ صلاح، عفوا، آه، هل يؤدي المعنى، يقترب من المعنى من المعنى الحقيقي؟ يعني واحد قاعد يقرأ القرآن الكريم معناه مترجم إلى اللغة الإنجليزية مثلا، نعم. هل يستقيم له ذلك المعنى المعني به والذي ورد بكلام الله سبحانه وتعالى؟ سبحان الله، والله يا أخي هذا سؤال مهم جدا جدا، باعتبار أن هذا القرآن يعني يجب أن يكون ميسرا لكل الناس ويصل إليه. الوسيلة الوحيدة لمعرفة القرآن هي تعلم اللغة العربية. وحتى للعرب، حتى للعرب الذين يعني والناطقين بالعربي الذين يظنون أن معرفتهم بالمخاطبة، لغة المخاطبة اليومية كافية، فأنا أعتقد أن هذا خطأ كبير. لابد أن نتعلم اللغة العربية بقواعدها من النحو والصرف والبلاغة وفنون الإنشاء والتعبير، مهم جدا لكي نقترب من القرآن. نعم. انظر يعني مثلا إلى تفسير سيد قطب، تفسير ظلال القرآن، نعم. يعني كيف يسيل. في ظلال القرآن. نعم. نعم. عذوبة ورقة وجمالا، مع أن الرجل هو ليس من أهل التفسير، يعني ليس له باع في فنون التفسير وأدوات، لكن يمتلك ناصية اللغة. نعم. فأخرج لنا هذه الخواطر الثرة الجميلة، لأنه له يعني معرفة عميقة باللغة والأفكار المترتبة. فأقول بأنه يصعب على غير الناطقين بالعربية والدارسين لها بعمق التلذذ بالقرآن. اللغة الإنجليزية مهما كان أو اللغات الأخرى لن توصل لك المعنى الحقيقي، لأن القرآن هو شحنات يعني شعورية ويعني تراكيب لغوية ومعاني نفسية عميقة. يا لا سلام. يعني تذكر قصة ذلك الأعرابي يعني الذي يعني سمع أحدهم يقرأ: السارق والسارقة
فاقطعوا أيديهم نكالا جزاء بما كسب نكالا. أيوه. وبعدين في آخر الآية إيش؟ والله غفور رحيم. أخطأ الرجل فقال يا هذا، أعد عليه. فأعاد عليه قال لا، ما كان، بل يعني بل لعلها عزيز حكيم. شوف. نعم. لأنه هذا الموقع هنا أو الموطن الآية ليس موضع آه، مغفرة ورحمة. الغفران والرحمة، نعم. هذا قطع وتهديد للناس. ولذلك سيدنا عيسى عليه السلام يعني في سورة المائدة أيضا: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم. لم يقل إنك أنت الغفور الرحيم، إنما إنك أنت العزيز الحكيم. العزيز الحكيم، نعم. العزيز الحكيم، لأن هنا هو يعلم أن الله سبحانه وتعالى لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فعلم أن هذه المسألة مغلقة، فلذلك قال إنك أنت العزيز الحكيم. نعم. فأتى بحكمة الله سبحانه وتعالى وبعزته. وعزته، نعم. فهذا هو الذي نتحدث عنه أستاذ أحمد، بأنه معرفة القرآن الكريم لا تستطيع أن تترجمه يعني ترجمة لن تصل مهما بالغت في الترجمة، نعم. ولكن سددوا وقاربوا يعني. نعم. نعم. وهنا طبعا نحن يعني نشير إلى الفتوحات اللغوية عندما تستمع إلى الإمام العلامة رحمة الله عليه محمد متولي الشعراوي نعم. وتأملاته، وهو يقول أنه لا يفسر القرآن ولكن خواطر، كيف لي أن أفسر كلام الله ولكنني أبدي خواطري في الآيات، ولا يمكن أن يتخطى آية وهو يشرحها ولا يدخل عليها من باب اللغة ودلالاته ثم يأتي إلى الأحكام والتوجيهات. وأنت سيد العارفين شيخنا صلاح، شيخ صلاح، لو قلنا دايرين نعمل مقارنة، نعم. تذكر لنا آية واحدة من كلام الله سبحانه وتعالى ما تيسر إذا أمكن يعني، نعم. وتدينا ترجمتها بما هو وارد في معاني القرآن الكريم. أولا، هل هنالك ترجمة واحدة لمعاني القرآن الكريم باللغة الإنجليزية شيخ صلاح، ولا هناك أكثر من وما هي الترجمة المعتمدة عند القارئين لكلام الله في معانيه باللغة الإنجليزية؟ نعم. والله هو يعني ترجمة القرآن سبحان الله مم. آه، ترجمه كثيرون، ويعني خصوصا مثلا باللغة الإنجليزية يعني ظهرت ترجمة أخرى، حتى يقال أن فولتير، هذا الشاعر الشاعر، أيوه. الفرنسي الشهير، شاعر فرنسا، أيوه. نعم، يعني هو قرأ ترجمة للقرآن الكريم وتحدث عن جمال القرآن، مم. لكن هو وجد هذه النسخة باللغة الإنجليزية. فهذه من الترجمات القديمة، وكانت سبحان الله يعني فيها كثير من التعسف. ويعني الذي ترجم هذه الترجمة، هذه النسخة من الترجمة القرآنية، يعني لم يترجمها إلا بدافع التشويه، ومع ذلك يعني تسرب كثير من المعاني العامة لهؤلاء الناس وتأثروا به. ولكن يعني من أجود الترجمات يعني ترجمة عبد الله علي، وهي موجودة، مم. يعني ترجمة جيدة، استفاد فيها مما سبق كثيرا يعني. من أي البلاد هو المترجم عبد الله علي؟ هو يعني من ساوث أفريقيا، ولكنه عاش في بريطانيا، عاش في بريطانيا، ويعني جزاه الله خيرا. وأكيد تعلم اللغة العربية وتفقه فيها تفقها كاملا. نعم. يعني هذا الرجل يعني حفظ القرآن، ويعني حقيقة هو ليس من الناطقين بالعربية. سبحان الله. هذا من الإعجاز. لكن يعني لعله هو استفاد من كتب التفاسير، فعرف ما ترمي إليه الآيات ومعانيها والمفردات وهكذا، وبذل جهدا كبيرا. وعاش هذا الرجل مغمورا، يعني للأسف الشديد لا يعرفه كثير من مم. الناس، مع أنه أسدى إلى الإسلام يعني خدمة جليلة جدا. ف... نعم. فهو
فهي الترجمة المعتمدة، ترجمة المعاني المعتمدة عند كثير من الشيوخ، وهم يقدمون خطبهم ويتحدثون إلى غير الناطقين بالعربية، تحديدا باللغة الإنجليزية. صحيح، نعم. هذه وترجمته يعني مشهورة ومطبوعة بكثرة. امم. يعني أعتقد يعتمد عليها كثير من الناس، وإن كان يعني جاءت ترجمات أخرى ولكنها ليست يعني في جودة ترجمة. شيخ صلاح، هل لديكم مشروع لترجمة معاني القرآن؟ أنتم طبعا رجل ما شاء الله يعني متفقه برضو، رجل لغوي، اللغة الإنجليزية ما شاء الله زي ما قالوا. فهل عندك رغبة ومشروع شيخ صلاح؟ والله يعني طبعا كما تعرف أستاذ أحمد بأنه يعني وحقيقة أنا من خلال يعني خطبة الجمعة أيوه. باللغتين العربية والإنجليزية، يعني لمست الحاجة الشديدة إلى ترجمات أكثر بساطة للقرآن، مهم. توصل المعنى دون التقيد كثيرا بالترجمة الحرفية. جميل. وهنالك يعني ترجمات حرفية للقرآن، وهنالك ترجمات تحمل المعنى والمحتوى مع الاحتفاظ بنصوص الكلمات، خصوصا الكلمات القرآنية التي ليس هنالك يعني تكون موجودة بذاتها، ويعني لا يجوز ترجمتها أو يعني يصعب ترجمتها، مثلا زي مهم. كلمة البر. كلمة البر يا سلام. يعني شوف كلمة البر هذه أستاذ أحمد، بماذا يعرفها أصلا الفقهاء؟ يقول لك إنه الكلمة هي كلمة جامعة، كلمة جامعة لكل أنواع الخير. يا سلام. عليك كيف؟ لا تستطيع أن تقول يعني مثلا بر الوالدين، لن تستطيع أن تترجمها ترجمة حقيقية مهما بلغت. هل تقول مثلا بر الوالدين، هل تقول هو طاعة الوالدين؟ يعني هي الكلمة الجملة من كلمتين باللغة العربية، بر الوالدين. نحن نعرف أن بر الوالدين هذه تشمل طاعتهما، حبهما، خدمتهما، القيام على شؤونهما، الدعاء لهما، الاستغفار لهما، كل هذه الحقوق. كيف تستطيع أن تترجمها إلى الإنجليزية إلا أن تستخدم يعني فقرة كاملة؟ شوف هذا جمال اللغة العربية. نعم. فلذلك حتى في اللغة العربية يقول لك البر هو كلمة جامعة لكل أنواع الخير. سبحان الله. فهذه هي الصعوبة في الترجمات، فلذلك الترجمة الحرفية تصعب، مما يستدعي الإنسان أن يوجد كل المعاني ويعني نعم. يسردها بشكل دقيق. نعم. وقد أشرت إشارة عميقة شيخنا الفاضل فيما طلبته منك، أن تعطينا أنموذجا لآية من آيات الذكر الحكيم باللغة العربية، ثم ترجمة معانيها باللغة الإنجليزية، وقد تفضلت مشكورا. أيها المشاهدون الكرام، لا زلتم مع حلقة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. فاصل قصير ونعود إليكم نكمل الحديث مع فضيلة الشيخ الأستاذ صلاح حامد، إمام وخطيب مسجد النور في فوتسراي في مدينة ميلبورن في أستراليا. مشاهدينا الكرام، تحية طيبة مباركة، وها نحن قد عدنا إليكم في الجزء الثاني من هذه الحلقة مع فضيلة الشيخ الأستاذ صلاح حامد، إمام وخطيب مسجد النور بفوتسراي في مدينة ميلبورن بولاية فيكتوريا. شكرا لك شيخنا الإعلامي الداعية شيخ صلاح. الآن نأتي إلى واحدة من مفاتيح الثقافة. هي اللغة، في اللغة هي مفتاح من مفاتيح الثقافة في أي مجتمع من المجتمعات. هل تتميز هذه اللغة العربية بتميزها وخصوصيتها أن مدخلا للثقافة يختلف من لغات أخرى شيخ صلاح؟ نعم، والله هذا سؤال ممتاز أستاذ أحمد. مم. يعني شوف، اللغة العربية أو أي لغة عادة هي عبارة عن أداة.
أداة في الأساس، أو ناقل، يعني ينقل ماذا؟ ينقل الأفكار، ينقل المشاعر، ينقل مرادات النفوس. فعلى قدر يعني سعة اللغة تكون إيش القدرة على الإبداع، على قدر اللغة، وعلى قدر التثاقف مع اللغة، مهم. على قدر يعني استيعاب المعاني. فاللغة العربية يعني خاصة لها مميزات كبيرة في نقل المشاعر، في نقل الأحاسيس، في نقل الأفكار. ويستطيع كل إنسان منا أن يمتلك لغة عربية خاصة به. كل إنسان يستطيع أن يمتلك لغة يعني يمزج فيها بين الكلمات والتعابير، ويستخرج يعني إبداع تماما كالشعراء مثلا. يعني تجد أنه القصيدة، أستاذ أحمد يعني شاعر معروف، ما زال يحافظ على رصانة الشعر وجماله كما جاء أو كما هو مطلوب أيضا. بارك الله. ونستطيع أن نقول بأن كثير من الناس ينظر إلى القصيدة ويعتقد أنه يستطيع أن يكتب مثلها لأنها سهلة. ولكن في اللغة هنالك شيء يسمى السهل الممتنع. مم. يعني السهل الممتنع هذا هو يعني تستطيع أن تفهمه، تستطيع أن آه، تعتقد بأنك أنت على قدرة على الإتيان بمثله. فإذا نسيت بعضا من هذه القصيدة عرفت أنك لن تأتي بمثلها. لابد أن يذكرك أحدا، يعني أحد آخر فالشاهد في اللغة، الشاهد في اللغة العربية تستطيع أن تحمل لنا أكبر قدر من المشاعر والأفكار، لكنها مرتبطة بماذا؟ مرتبطة بالإسلام. مم. مرتبطة بالإسلام. ولك أن تذكر يا أستاذ أحمد يعني كيف أن الإسلام كان نقلة يعني كبيرة ونقلة نوعية في حياة البدو وعرب الصحراء بحياتهم التي كانت التي تعرف يعني من قبل. يعني كان يعني يسرق بعضهم بعضا ويقتل بعضهم بعضا، وكانوا أصحاب فصاحة، ولكنهم عجزوا أن يأتوا بمثل القرآن. فإذا جمال اللغة العربية أنها لغة القرآن. وإذا تنكبت طريق القرآن كما ذكر الدكتور عبد الله الطيب، انه يعني اذكر في محاضره اعتقد موجوده على اليوتيوب ممتعه مم. وماتعه عن اسمها هي بعنوان محنه المثقفين العرب. نعم نعم. هذا العنوان يعني. محاضرة قيمة. نعم. نعم. فهذه المحاضره هو يذكر فيها ان الذين ترجموا الانجيل الى اللغه العربيه قيل لهم، انا اذكر لفظه نصا يعني، قيل لهم تنكبوا طريقه القران. يعني لا تترجموا الانجيل بلغه باللغة التي هي يعرفها الناس، لغة القرآن، حتى لا يختلط على آه، النصارى القرآن بالإنجيل. مم. وحتى كمان أنه توجد لغة جديدة. كما تعرف ترجمة الإنجيل باللغة العربية ترجمة عجيبة فيها من الأشياء، واللغة غريبة جدا جدا. مم. الهدف منها هو الابتعاد من اللغة العربية، لغة القرآن. لأنه العرب النصارى والمسلمين منهم الآن يعني هي لغتهم اللغة العربية. نصارى البلاد العربية يعني لغتهم هي اللغة العربية. فأريد لهم أن يتنكبوا لغة القرآن يعني يختصوا أو يتميزوا بلغة عربية خاصة. فكانت النتيجة أن الإنجيل لا يقرأه أحد، لا يقرأه أحد، لا النصارى ولا المسلمون، يعني كلهم يستعجمون لغتهم. فإذا اللغة أستاذ أحمد اللغة العربية مرتبطة بالقرآن الكريم. نعم. ويعني تطورت بعد ذلك حتى أصبحت لغة عالمية. كان أبناء الملوك والأمراء الأوروبيين يذهبوا إلى الأندلس ليتعلموا الاتيكيت، فن الطعام،
فن المخاطبة، ويتعلمون اللغة العربية. فكان في ذلك الوقت يعني من يأتي كان يستخدمون اللغة العربية، كلمات عربية في البلاط، البلاط مم. الفرنسي، البلاط الإنجليزي، دلالة على الثقافة والتحضر، تماما كما نفعل اليوم نحن. يعني من واحد يريد أن إيش، يحاول أن يظهر بمظهر أنه مثقف، لابد أن يدخل يلوي كلمات لسانه، نعم. ويدخل كلمات بالإنجليزية والفرنسية للدلالة على يتعجم. أنه مثقف يعني. يتعجم، نعم. نعم. مم. يتعجم فكان هذه سبحان الله يعني آه. الشاهد في المثل بأنه القرآن يرتبط باللغة العربية. إذا تخلت اللغة العربية عن القرآن، بمعنى لم يحفظ أبناؤنا القرآن ولم يرتبطوا بالقرآن، فإن اللغة العربية عندهم ستكون لغة بلا قيمة نعم، نعم. للمخاطبة فقط يعني. نعم. ودعا البروفيسور عبد الله الطيب رحمة الله عليه في تلك المحاضرة كما ذكرتم شيخنا نعم. الفاضل نعم. العودة إلى القرآن الكريم في الكتاتيب وغيرها، أحسنت. وقال مسألة الحفظ نعم. هذه هي التي أقعدتنا في، يعني خلقت لنا أزمة مثقفين في العالم العربي، لأنه قالوا لهم أبعدوا عن الحفظ، ما تدخلوا على الطلاب في الحفظ، فدعا إلى العودة إلى الكتاتيب وحفظ القرآن الكريم قبل الالتزام كما نهجنا عليه جيلنا نعم. وجيلك شيخنا الفاضل. نعم. نعم. والله أستاذ أحمد، هذه رسالة مهمة حقيقة. مم. أن يعني كثير من الناس يعني يقول لك يا أخي لا داعي للحشو، للحشو بمعنى والحفظ هذا يقتل ملكة التفكير، وهذا غير صحيح. فإن كل العباقرة يعني هم الذين حافظوا القرآن، سبحان يعني الله. كل من تفوق في كل المجالات أولئك الذين حفظوا القرآن واستطاعوا أن يعني بالقرآن تنشط ذاكرتهم وتقوى، فيحفظون الكثير. بالإضافة إلى ذلك يا أستاذ أحمد، الآن هو الدكتور عبد الله الطيب يعني ذكر في تلك المحاضرة كما أسلفتم نعم. أنه استعاضوا عن الحفظ بالفهم. بحفظ بحفظ ملخص. ملخصات. يعني أيوة ملخصات يضعه زي ما ذكر هو أستاذ متعجل. يعني متعجل. يجمع يسموها الملزمة، يسموها الملزمة في مصر، أو المذكرة في السودان، نعم. اللي هي عبارة عن إيش، اختصار للكتاب يقدمه لك فتحفظه. فاستعادوا عن حفظ النص أو المتن الأصلي بحفظ شيء مختصر مبتسر من هنا وهنا. ف... لكن شوف الآن آه. أنا أدلل على شيء. مثلا الآن في علم الحديث عندنا في شيء علوم الحديث جزء منها علم يسمى علم مصطلح الحديث، وهو هذا المصطلح يعني يوضح لك في الأساس أنه الحديث من جهة المجيء يعني يأتي إلينا إما أن يكون حديث متواتر إما حديث آحاد. وحديث المتواتر هو الذي يرويه العدد الكثير الذي يستحيل تواطؤهم على الكذب وهكذا. مم. والحديث الآحاد هو الذي منه الغريب ومنه المشهور ومنه العزيز وهكذا. هذا علم كله ملخص في متن. إذا حفظت هذا المتن يعني يبقى عليك المرحلة القادمة يعني فهم الشرط. يسمك يعني أبيات متن البيقونية في 34 بيت تستطيع أن تعرف كل علم الحديث. سبحان هذا الله. حفظ هذا المتن. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أنزل، وبعد ذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحد. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في نقله في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل مع رتبة الحسن قصر، فهو الضعيف وهو أقسام كثر. يا سلام. إلى آخر إلى آخر 34 بيت. إذا حفظت هذا المتن، هذا أهمية الحفظ، أيوه. تستطيع أن تنطلق بعدها إلى فهم كل بيت فلو بشرط. لخص لك هذا المتن وقالوا لك أفهم أو أحفظ جزء منه، أنت لا تمتلك كل المفاتيح يعني. إطلاقا. صحيح، صحيح. الحفظ مهم جدا جدا في وهي الألفية. كانت إبعاد ذات السياسة، أعتقد هو أن لا يكون القرآن في صدور المؤمنين يعني.
بمعنى، نعم. وحتى حكاية الفهم يا اخوانا، ركزوا في الفهم وسيبوا الحفظ. انا اعتقد هذه كانت لن تستطيع صيغة أن تفهم، لن استهدفت معنى. تستطيع أن تفهم إذا لم تحفظ. يعني صحيح. إحنا درجة التعامل مع القرآن الكريم 6 درجات. أولها تبدأ بالترتيب، يعني القراءة، نعم. التعامل مع القرآن، فتح المصحف وقراءة القرآن. ثم الحفظ، هذه الدرجات. نعم. ثم الحفظ، يعني ثم يأتي بعد ذلك الفهم. إذا فهمت تستطيع أن تفسر التفسير. تفسير. وبعد ذلك تتعامل معه بالتذوق والخشوع له. شفت كيف هذا؟ بعد أن توصل إلى هذه المراحل اللي هي مرحلة التدبر، يس. تستطيع أن تتدبر القرآن بعد ذلك. مم. ولذلك يعني هذا الذي كان يقرأ يعني آية من كتاب الله وقال يعني يخرون إلى الأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. فهذه آية السجود، سجود التلاوة. نعم. فسجد فسجد الرجل، وأنا مثله وأنت مثله، إذا مررنا بهذه الآية سنسجد. لكن شوف التدبر هنا، يعني هذا الرجل قال هذا السجود فأين البكاء؟ يعني يس. هو سجد ولم يبكي. يعني هو يخرون إلى الأذقان يبكون يبكون ويزيدهم خشوعا. ويزيدهم خشوعا. أيوة، فهو قال سجد، يعني شأن أي من تمر بالآية، ولكنه لم يبكي. فمن تدبره عرف بأنه لم يؤدي مفهوم الآية. مفهوم الآية، سبحان الله. فقال هذا السجود عرفناه وهو عملنا السجود، فأين البكاء؟ وهذا من التدبر، هذا تدبر القرآن. نعم. نعم. ولذلك يعني لابد من يعني حفظ القرآن وهل وحفظ يأتي التأويل مع ذلك شيخنا؟ م? التأويل في الأخير. التأويل. نعم، هو التفسير أو تفسير القرآن أو التأويل، يعني آه. هو بمعنى مترادف. اللهم علمه التأويل، نعم. يعني نعم. ابن عباس رضي الله تعالى عنه. ثم يعني التدبر. تدبر، فلا يتدبرون القرآن. أم على قلوب أقفالها. قالوا نعم. يعني نعم، فهذا أستاذ أحمد آه، الطريقة القديمة أنتجت مثقفين. لعل يعني إحنا جزء من حديثنا اليوم هو هو عن ثقافة الثقافة والمثقفين. المثقفين. نعم. يعني الآن تستطيع أن تقول ابن تيمية رحمه الله، يعني المثقفين أو المثقفون نوعان: نوع موسوعي امم. ونوع تخصصي. يعني ابن تيمية رحمه الله كان عليه. موسوعة متخصصة في كل شيء، متخصص في التاريخ، في العلوم، في علوم البلدان، في مناحيها، في علم امم. المنطق، علم العروض، في علم التاريخ والثقافات والأديان والملل والنحو، كل هذه الأشياء. فكان ابن تيمية يعني إذا تحدث كالسيل الهادر، سبحان الله. كتاباته كأنه يتحدث. يعني بفضل هذا هو المثقف الموسوعي. الموسى. أما مثقفين اليوم ولعل لذلك يعني حديث آخر. نعم إن شاء الله. نحن طبعا العنوان الرئيسي لسه ما دخلناه، وهذا كله مقدمات. وبالتالي يبقى المثقف وآلية ثقافته مفتاح اللغة العربية، وغير المثقف ذلك بلغات أخرى، نعم. لأنه يدخل من باب أوسع وأغنى لغة في العالم. نعم. وبالتالي المثقف باللغة العربية، وهذا نقوله بشكل صريح وبثقة، ومعنا الرجل اللغوي الداعية المعروف، أنه أنا أزعم فأقول أنه المثقف بهذه اللغة العربية الشريفة، لغة القرآن الكريم، لغة الله سبحانه وتعالى، هو ليس كالمثقف بلغة أخرى. نعم. مهما أوتي من شهادات، مهما حمل من درجات علمية، مهما عرف حتى 4 5 6 7 لغات، إن هذه اللغة المثقف بها يتحمل مسؤولية مختلفة. وبالتالي إن شاء الله شيخ صلاح حيكون ده محور الحديث معنا في الحلقة المقبلة، وهي تكملة للعنوان المطروح. لكن في نهاية هذه الحلقة، يعني قراءتك اليوم أو تأملاتك
للمثقفين العرب، المثقفين المسلمين، ثقافتهم تبدو بقدر نيلهم من هذه اللغة من كنوزها. ما الذي يستوقفك وتتخوف منه في نفس الوقت، شيخ صلاح؟ نعم نعم. جزاك الله خير أستاذ أحمد. يعني شوف، يعني إحنا حقيقة في محنة كبيرة جدا جدا. أولا، الثقافة هي وعاء. مم. وعاء يعني يعيش الإنسان في هذا الوعاء، أو ممكن أن تطلق عليه هي بيئة. ثقافة هي بيئة. لأنه ما هي الثقافة؟ يعني الثقافة هي زي ما تقول هي الكل المركب. هو الكل المركب كما يعني عرف علماء الاجتماع. هي الكل المركب لمجموعة القيم والأخلاق والعادات والتقاليد والدين والعلوم، مم. والعلوم المعرفية والاقتصادية والعلوم الإنسانية. كل هذه الأشياء تأتي يمكن يعني أن نجملها في الاتجاهات مثلا. صحيح. يعني كل هذه تأتي متضافرة لتشكل ثقافة أو بيئة يعيش في كنفها مجموعة من الناس أو أمة من الأمم. الآن أنا ليش أقول هذا الكلام؟ لأنه محنتنا أن المثقفين الآن الذين يسمون مثقفين ويتسيدون الساحة على أساس أنهم مثقفون، يعني هؤلاء الناس أصلا رضعوا من وعاء آخر. رضعوا يعني ينفع هؤلاء أن يكونوا مثقفين مثلا في أوروبا في حالتهم هذه، مم. لأنهم أصلا تشبعوا. فهمهم للثقافة هي العلوم التي يأخذونها من الغرب. فتجد مثلا من يكتبون الرواية يعني يكتبون على النمط الغربي. يعني تأتي مدرسة أدبية أو مدرسة فنية في أوروبا تنتقل إلينا، تنتقل إلينا كما هي. يعني مم. انتقلت إلينا المدرسة البنيوية أيوة. structuralism. انتقلت إلينا بعدها المدرسة التفكيكية deconstructionism. نعم. التفكيكية هي نقيض البنيوية. يعني هؤلاء الناس قالوا نعمل بنيوية، راحوا الجماعة بتاعنا عملوا بنيوية. قلدوهم، نعم. نعم. البنيوية جاءت بعدها ما يسمى التفكيكية، المدرسة التفكيكية التي هي تفكك هذا النص وتتولد فيه، بحيث أنه هذا النص الذي تقرأه الآن يصبح غدا نصا آخر. يعني لدرجة أنه بعضهم يقول لك في المدرسة التفكيكية، يقول لك يا أخي أنت أصلا لا تحتاج إلى معرفة كاتب النص، كاتب النص ذاته. ولا تحتاج إلى عنوان. يعني مثلا الرواية يقول لك أنزع العنوان وأنزع النص الاسم الكاتب، هذا لا يهم. تعامل مع النص هذا كابن لك. يعني شيل أنت من كتب هذا، ظروفه التاريخية الاجتماع، أنزعه من هذا وتعامل مع هذا النص. ثم أن هذا النص عندما تفهمه بشكل ما يعتبر هذا النص قد مات وولد من جديد مع شخص آخر. هل هناك هكذا. سياسة مقصودة من هذا التفكيك؟ طبعا صلاح، طبعا. نعم المسألة فيها بعد عقدي، أن نعم تفكك حتى أن تتعامل مع النصوص المنزلة والنصوص التي لها قدسيتها نعم. كالقرآن الكريم والحديث النبوي، وهكذا أن تتعامل معها بتفكيكية صحيح، هذا وتفكك صحيح. حتى يعني دلالات نزع القدسية، الحكمية. نعم. نزع القدسية من النص، بمعنى أنه كل شيء يكون يخضع لسلطة العقل والنقد. وتأويلك أنت كما تشاء. تأويله كما تشاء، بل تنتقد. يعني احنا عندنا آه. القرآن، يعني مثلا يعني ماذا تنتقد في القرآن؟ لا يأتيه الباطل أنت من بين حتى يديه تنتقد. ولا من خلفه، تنزيل من حكيم. نعم. نعم. فالمقصود بأنه يعني هذا القرآن زي ما تفضلت هو كتاب الله. الله سبحانه وتعالى بجماله بجلاله بعظمته بقوته بعلمه وقدرته
هو الذي يعني أنزل هذا القرآن لنقرأه نعم. ويعني نأخذ بالأحكام. فعندما تخضعه أنت كأنه نص بشري، لأنه يقول لك لا عصمة للنصوص. ولذلك يعني هذا نيتشه، يعني عندك كتاب اسمه هكذا تحدث زرادش، كتاب كبير يعني. مم. ففي هذا الكتاب هو يعلن موت الإله، أعلن موت الإله. وبالتالي هذا هو بداية المدرسة التفكيكية. يعني هذا إشارة لحديثك بين البعد العقدي. هذه نعم. بداية المدرسة التفكيكية، إعلان موت الإله. فهم جاءوا طبقوا بعديها إعلان إيش؟ موت الكاتب. أنت صاحب الكتاب، أنت صاحب النص، وهذه أنت آفتنا في صاحب المثقفين الذين ينقلون إلينا كل شيء. ولا ينقلوا يعني كل شيء زي ما تقول بضبالته زي ما في يقول الناس. الشعر يقول لك قصيدة النثر وقصيدة الهايكو وقصيدة يعني والحداث وما وراء. شيخ نعم صلاح، صحيح. نعم. الحديث بقية إن شاء الله، ونحن تطرقنا اليوم الآن إلى الثقافة ومن هو المثقف عفوا، نعم. وتعريف مختصر عن الثقافة كما نعم. أشرت حضرتك. وهذا نعم. تمهيد أن يكون كيف تكون نعم. علاقة المثقف بهذه اللغة العربية مع السلطة، وكيف تكون سلطة المثقف أو مثقف السلطة. هذا سنتطرق إليه في الحلقة. إن شاء الله أستاذ أحمد، يعني هذا الحديث أنا أود أن أرسل تحذير للمشاهدين، تفضل. بأن في ذلك الحديث القادم سوف تذبح بقرات سمان يا سلام. في معبد الثقافة العربية. هنالك أصنام كثيرة مم. يعني يحدثون على أنهم أسس هذه الثقافة. وسوف بإذن الله سبحانه وتعالى نثبت بالنصوص وعبر الحديث بأن هؤلاء الناس ليس لهم علاقة بالثقافة، لا من قريب ولا من بعيد. فنحن بإذن الله. موعودون في مأدبة ثقافية أدبية، وندعوكم مشاهدينا الكرام بكل مقاماتكم السامية أن تكونوا مدعوون في هذه المأدبة مع فضيلة الشيخ الدكتور الأستاذ إمام وخطيب مسجد النور في فوتسراي في مدينة ميلبورن. سعدنا بلقائك، وأنت الرجل المثقف المهموم والأديب في ذات الوقت، ولك كثير من الدراسات النقدية، ولك جزيل الشكر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيك كل خير عما تفضلت به. ونختم ما بدأناه من حديث بقوله تعالى: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. لله الحمد والشكر من قبل ومن بعد. ولكم مشاهدينا الكرام، لكم جزيل الشكر على المشاهدة والمتابعة. لا تبخلوا علينا بالتعليق. في ذات الوقت تحياتي الفريق الفني العامل في قناة السلام الإعلامية المباركة، ونلتقيكم في الحلقة المقبلة. حتى ذلكم الحين تحياتي أحمد شريف مع تحيات سعادة الشيخ صلاح حامد. السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته.